السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الإجراء الإداري الذي ينتقل إليه كل من هو معني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا التساؤل المطروح: هل ممكن لنا ما بعد الإجراء الإداري الحصول على الفيزا؟ وهذا التساؤل مطروح من طرف بعض الإخوة والأخوات، منهم من أتمم إجراءات المقابلة المتعلقة بالقرعة الأمريكية، ومنهم من أتمم إجراءات مقابلات المتعلقة بلم شمل عائلي. هؤلاء الفئات هي التي طرحت هذا التساؤل المهم، وسوف أجيب عليه بالواضح لكي نطمئن كل من هو طارح لهذا التساؤل والذين هم معنيون بالأمر، ونؤكد على الذين انتقلوا إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وأكيد جميع هؤلاء الطارحين لهذا التساؤل لديهم قلق وحيرة وخوف عن مسار إتمام الإجراءات الإدارية للحصول على الفيزا من بعد المقابلة وتحقيق المبتغى. المهم، قبل أن أبدأ بالإجابة عن تساؤلكم، لا تقلقوا من هذا الشأن المقلق المتعلق بالانتقال أو التحول إلى إجراء إداري يوم المقابلة. وهنا نؤكد على الذين هم متأكدين من أنهم متوفر فيهم الشروط المكتملة، وكذلك الوثائق التي تخصهم والمطلوبة منهم مكتملة، فهؤلاء يجب عليهم أن لا يخافوا من الانتقال إلى إجراء إداري. أما الذين هم متأكدين بأنه هناك مشكل لديهم أصلا في ملفاتهم، أو أنهم لا تتوفر فيهم الشروط المكتملة، فهؤلاء أكيد ممكن أنهم يقلقوا من انتقالهم إلى إجراء إداري يوم المقابلة. المهم هو أن هناك فئتان وذكرناهم لكم. الفئة الأولى لا تستدعي أو لا يستدعي منها الانتقال إلى إجراء إداري الخوف والقلق والحيرة. أما الفئة الثانية التي أصلا لديها مشكل في ملفاتها، أكيد يستدعي منهم الانتقال إلى إجراء إداري الخوف والقلق. بالنسبة لهذه الفئات تختلف إجراءاتهم الإدارية التي انتقلوا لها يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، وكذلك يختلف التوقيت والمدة التي ممكن أن يستغرقها الإجراء الإداري ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية. ونؤكد بأن المدة قد تصل إلى أسابيع قليلة وقد تصل إلى أشهر، هذا عائد إلى المشكل الذي هو في صلب الملف الذي يعنى به الشخص الذي انتقل إلى إجراء إداري يوم المقابلة، سواء الذين هم فائزون بالقرعة أو الذين هم لديهم هجرة عن طريق لم شمل عائلي. ونؤكد بأنه الفئة الأولى التي ذكرناها لكم والتي هي مكتملة الشروط ليس لديها مشاكل رغم أنها انتقلت إلى إجراء إداري، فنضمن لهم بأنهم سيتحصلوا على الفيزا ما بعد المقابلة، مسألة وقت فقط. ويجب على المعنيين بهذا الإجراء الإداري أن يصبروا ويتابعوا مسار ملفاتهم أو إجراءاتهم الإدارية إلى أن يتمموا التحصل على الفيزا ما بعد الانتقال إلى إجراء إداري. ونؤكد بأن الإجراء الإداري ما بعد المقابلة كما ذكرنا لكم انتقال إلى إجراء إداري. ونؤكد بأن الإجراء الإداري ما بعد المقابلة كما ذكرنا لكم تختلف من ملف لآخر في المدة والزمن، فممكن هناك إجراءات إدارية قد تستغرق إلى أسابيع قليلة، وهناك من تستغرق الإجراءات الإدارية بضعة أيام، وهناك من تستغرق أشهر قد تصل من 60 يوم وفوق. الفئة الأولى نضمن لها الحصول على الفيزا ما بعد المقابلة رغم انتقالها إلى إجراء إداري، لأنها تتوفر فيها كل الشروط المطلوبة. لكي أنتقل بكم إلى الفئة الثانية، إجراءاتها الإدارية قد تطول لأسابيع وأشهر، وممكن أنها لا تطول في بعض الأحيان. ولكن الإشكال هو هذه الفئة من الذين انتقلوا إلى إجراء إداري قد ترفض لهم الفيزا، ونؤكد على الأغلبية منهم. أما القلة منهم ممكن أنهم تمنح لهم الفيزا بعد الإجراء الإداري، وهذه الحالات هي قليلة. ممكن أنه لديها ملفات ممكن تدارك مشاكلها،
ما بعد الإجراء الإداري، وممكن وثائق ناقصة أو شرط واحد غير متوفر في الشروط العامة إلى غير ذلك، فهؤلاء ممكن أنهم يتحصلوا على الفيزا بسلام. وهنا نؤكد على القلة منهم، والأغلبية ترفض لهم الفيزا ما بعد الإجراء الإداري، ونؤكد على الذين لا تتوفر فيهم الشروط المطلوبة، وأكيد ليس هناك من أمل للحصول على الفيزا بعد الانتقال إلى إجراء إداري. إذن بعدما وضحنا لكم الحالات التي تختلف في قانون الانتقال إلى إجراء إداري، نؤكد على كل من هم معنيون بهذا الإجراء. بينا لكم كل ما هو مسطور عن التعريف بالإجراء الإداري ما بعد المقابلة، ووضحنا لكم الفئات التي ممكن لها الحصول على الفيزا، ووضحنا لكم كذلك المدة التي ممكن أن يأخذها الإجراء الإداري ما بعد المقابلة. إذن كل من طرح السؤال عن الانتقال إلى إجراء إداري يوم المقابلة ممكن لكم الانتظار، أي انتظار الأدوار الخاصة بكل معني منكم بالهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك عليكم متابعة ملفاتكم الخاصة بعد انتقالكم إلى إجراء إداري يوم المقابلة، وهذا سوف يحفزكم على تتبع ملفاتكم بأريحية في حالة أموركم تمام مكتملة يوم المقابلة. أما الذين لديهم مشاكل أصلا في ملفاتهم فنؤكد التوقعات بين قوسين، ممكن للبعض منكم الحصول على الفيزا، وممكن للبعض منكم لا تمنح لهم الفيزا على حسب ظروف الملف. كذلك نؤكد بأن الأسباب هي مختلفة قد تشكل مشكل في الانتقال إلى إجراء إداري. إذن الانتقال إلى إجراء إداري مساره ما بعد المقابلة قد يخدم البعض وقد لا يخدم البعض الآخر على حسب كل ملف والفئات المختلفة من المقدمون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق القرعة الأمريكية أو عن طريق لم شمل عائلي. وبالطبع هناك فئات أخرى من تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة كذلك ممكن لمقدموها أنهم ينتقلوا إلى إجراء إداري في حالة لا تتوفر فيهم الشروط مكتملة. للخلاصة نختم بالنصيحة لمن هم انتقلوا إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة: استبشروا خيرا في القادم ما بعد انتقالكم إلى إجراء إداري، واعلموا بأنه ممكن يتأخر عليكم الإجراء الإداري ما بعد المقابلة على حسب الحالات المختلفة للملفات، وذلك على حسب الفئات الاثنان التي ذكرناها لكم قبل قليل في بداية الفيديو، عن الفئة التي ممكن أنها تتحصل على الفيزا ما بعد المقابلة أو ما بعد الإجراء الإداري، وكذلك الفئة الثانية التي ممكن للبعض منها تمنح لها التأشيرة والبعض الآخر لا تمنح لها التأشيرة. إذن هنا نؤكد كل من أجروا المقابلات بالسفارة الأمريكية سواء عن طريق القرعة أو عن طريق لم شمل عائلي، بالطبع نؤكد في حالة أنكم انتقلتم إلى إجراء إداري صبرا جميلا، وإن شاء الله أموركم تمام ولا داعي للقلق. ونوصي الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون على ملفات للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا تتسرعوا في تقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة إلا في حالة أنه بالطبع أموركم تمام وتتوفر فيكم الشروط مكتملة. بالطبع منكم من هو مقدم لأهله، وبالطبع هناك من هو فائز بالقرعة الأمريكية، سواء كنت من هذه الفئة أو الفئة الأخرى، فإن شاء الله خير، نستبشر خيرا في القادم. ولا ننسى كذلك هناك تأشيرات أخرى ممكن للمقدمون عليها أنهم يقعوا في المحظور وينتقلوا إلى إجراء إداري. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.